هن عملوا لي ملعب، هن وصلوا المي لأرضي، هن اللي خلوني أرجع أمشي، هن جهزوا لي صفي. مين هن؟ هن عيش لبنان، مبادرة بنفذها برنامج الأمم المتحدة الإنمائي. عيش لبنان هو أنت وأنا وكل لبناني بده يساعد وطنه. عيش لبنان بالفعل.